السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة تحليل البيانات ومع التكملة للدورة التدريبية الخاصة بتحليل البيانات بواسطة أداة جوجل داتا ستوديو. في الفيديو السابق تعرفنا على كيفية إنشاء جداول البيانات وأهم الخصائص المرتبطة بها. في هذا الدرس سوف نتعرف على السكور كارد أو ما يصطلح عليها بالعربية ببطاقة القياس، وسوف نقسم هذا الدرس إلى جزئين. الجزء الأول سوف نتناول فيه كيفية وضع سكور كارد في تقرير عادي، أما الجزء الثاني سوف نتعمق أكثر في بطاقة القياس من خلال معرفة كيفية استخدامها في مجال ذكاء الأعمال أو Business Intelligence. لنبدأ على بركة الله. أولا، كتعريف عام للسكور كارد، فهو مقياس إحصائي يستخدم لقياس العمل. طبعا عندما نتحدث هنا عن مجال الذكاء الأعمال Business Intelligence، فهو يعطينا نظرة عالية المستوى لمقياس معين بهدف مساعدة المؤسسات أو الشركات على ترجمة رؤيتها واستراتيجيتها إلى مجموعة من الأهداف والقياسات الاستراتيجية المرتبطة بها. فالسكور كارد خاص بمقياس واحد ويعرض غالبا في أعلى التقارير. الآن بالعودة إلى تقريرنا الذي أنشأناه والذي يخص عدد حالات الإصابات والوفيات بفيروس كورونا في العالم. سننشئ بطاقة القياس سكور كارد بشكل عادي وسهل، وللقيام بذلك نضغط على Add Chart. نلاحظ وجود بطاقتين مختلفتين في سكور كارد. في الحقيقة لا وجود لفرق بينهما، فقط الأولى تعطيك القيم بأعدادها الكاملة، والبطاقة الثانية تضغط على الأرقام الخاصة بالقيم. مثال ذلك القيمة 1,000,000، فهي تكتب 1 وأمامه حرف M كإشارة للمليون، وبالتالي يكون رقما مختصرا. الآن لنطبق هذا المثال، مثلا نختار بطاقة القياس الأولى. لاحظ كيف تظهر الأرقام هنا بشكل أطول. يمكن أيضا أن نغيرها من داخل التقرير. نضغط فقط على ستيل ثم نضغط على Compact Number، فيصبح الرقم بهذا الشكل الرائع. وأيضا يمكن كما قلنا أن نضع بطاقة قياس بقيم مختصرة عن طريق اختيار بطاقة الأداء التالية. هذا ما يخص الفرق بين البطاقتي سكور كارد. الآن سوف ننشئ سكور كارد الخاصة بتقريرنا، وننشئ أولا بطاقة قياس خاصة بعدد الإصابات على مستوى العالم. لقد سبقنا أن أنشأنا في الأول حقلا يخص مجموع الإصابات على مستوى العالم. الآن سنأخذ ذلك الحقل ونضعه كقيمة في سكور كارد. الآن نضيف بطاقة خاصة بأعلى قيمة مسجلة في عدد الوفيات. بنفس الطريقة نضغط على Add Chart ونختار بطاقة الأداء، ولتخصيص سكور كارد نضغط على القلم ونختار قيمة ماكس، وبذلك نكون حددنا أعلى قيمة سجلت في العالم على مستوى الإصابات، ونضع لها عنوانا مناسبا. وكما تشاهدون فهي نفس القيمة المسجلة في الجدول والتي تخص الولايات المتحدة الأمريكية. نعطي لها لونا معين للدلالة أكثر عن قيمتها، ونختار مثلا الأحمر. ويمكن كتابة العنوان بشكل يدوي بهذه الطريقة. نخفي الاسم أولا ثم نختار النص ونكتب العنوان الذي نريده. سنقوم بنفس الشيء بالنسبة لإنشاء سكور كارد الخاصة بأعداد الوفيات وأعلى قيمة مسجلة في أعداد الوفيات في العالم، وبنفس الطريقة التي أنشأنا بها سكور كارد الأولى. يمكن أيضا إضافة بطاقات أخرى للقياس، خاصة بمتوسط القيمة والأعداد المسجلة إلى ما غير ذلك. كما يمكن إضافة مقياس آخر في بطاقة القياس بالإضافة إلى مقياس السابق بالضغط على Option Matrix ثم اختيار مقياس الأداء، وبهذه الطريقة يظهر في التقرير عندما نضغط على View
وفي بطاقة القياس يمكن تغييره إلى مقياس الذي تريده. هذا كل ما يخص بطاقة الأداء بالنسبة للتقارير العادية عامة. كما تلاحظون أنشأنا سكور كارد بطريقة عادية. الآن سوف نتعمق أكثر مع السكور كارد، خاصة في مجال ذكاء الأعمال Business Intelligence. لدينا مثال عن المبيعات الخاصة بنا ما بين 2019 و 2020. سنضيف هذه البيانات إلى التقرير ونضع لها بطاقة قياس، ومن شأنها أن تعطينا تصورا واضحا للمقياس المستعمل. هنا سنستعمل المقياس الخاص بإجمالي المبيعات، تتيح لنا بطاقة القياس وضع مقارنة للقيم ومقارنتها بين فترات مختلفة، مما يساعدنا في تطوير أداء الشركة أو المؤسسات. وللقيام بذلك بخطوة بسيطة نضغط على Comparison Data Range، ثم نختار المدة الزمنية التي نريد أن نعمل فيها المقارنة. مثلا نختار السنوات السابقة، نظرا لأن تقريرنا يشمل فترة 2019 و 2020، ويمكن أن نغير النطاق الزمني أو المدة الزمنية بهذه الطريقة، وبغض النظر عن الفترة التي ستختارها، فالفترات السابقة ابتداء من تاريخ وضع المقارنة هي التي تظهر في النطاق الزمني. مثال ذلك، نفترض أننا نختار الشهر السابق فسيظهر في التقرير الشهر السابق، وإذا اخترنا الأسبوع الماضي فسيظهر الأسبوع الماضي، أي ابتداء من تاريخ الاطلاع على التقرير. ويمكن تغيير هذه المدة أيضا من وسط التقرير. كما تشاهدون يظهر حقل جديد، لكن هذا الحقل لا يحتوي على قيم. طبعا في الوقت الحالي ليس لدينا معلومات قابلة للمقارنة، وكذلك ليس لدينا النطاق الزمني المحدد للمقارنة. ولإضافته نضغط على Add Control ثم Data Range Control، ويمكن أن نخصص له لونا مناسبا للتقرير لكي يتضح لنا. الآن سوف نحدد الفترة التي نريد فيها المقارنة. إن الهدف من هذا الشريط أنه يتحكم بالمدة الزمنية قيد الدراسة. مثلا الآن سأحدد السنة السابقة، أي من يناير 2020 إلى دجنبر 2020. يظهر من خلال المقارنة أن لدينا زيادة في نسبة المبيعات ب1.9% ما بين يناير ودجنبر من سنة 2020 مقارنة بالعام السابق أي 2019. ويمكن اختيار المدة الزمنية التي تريد أيضا، وسوف ترى أنها تتغير تلقائيا. يمكن أيضا أن نغير بعض الأشياء من خلال الضغط على ستيل لكي تبدو بطاقة الأداء بشكل جميل ورائع، كتغيير وضعية الأرقام بالضغط على Compact Number، أو بإظهار العدد الكامل أو مختصر، وكذلك تغيير خط المقياس للأداء والألوان الخاصة به. كما أيضا يمكن تغيير النسبة المئوية إلى أعداد أيضا في الدقة العشرية Decimal Precision التي تتيح لنا المقارنة. ويفضل البقاء على النسبة المئوية لأنها تعطينا قراءة واضحة المنحى. وما بقي من التعديلات فقد شرحناها في الفيديو السابق الخاص بجدول البيانات، فهي لا تختلف مع سكور كارد، فهي نفس التغييرات ونفس الإعدادات. الآن سوف نقوم بخطوة مهمة أيضا تخص مجال ذكاء الأعمال Business Intelligence، وهي استخراج هامش الربح بالنسبة المئوية في مدة زمنية محددة. أولا نضيف مقياسا آخر، ولكي يكون مرتبطا تلقائيا بالفترة الزمنية التي حددناها في الأعلى ويبقى بنفس التعديلات، ما علينا فقط إلا أننا ننسخه Ctrl C Ctrl V ونغير المقياس ونختار حقل إجمالي المبيعات. الآن سوف نستخرج هامش الربح من خلال هذين الحقلين، وذلك بإضافة حقل آخر بنفس الطريقة، وهذا الحقل كما قلنا سنخصصه لهامش الأرباح المحققة من المبيعات بالنسبة المئوية. نضغط على الخانة الخاصة بالمقياس ماتريكس، ثم نضغط على Create Field، وهامش الربح هو إجمالي المبيعات مقسوم على إجمالي الأرباح. نكتب ذلك الصام، نفتح قوس،
total profit، نغلق القوس، مقسوم على السام أي مجموع، نفتح القوس gross profit، يعني إجمالي المبيعات مقسوم على إجمالي الأرباح. هنا يمكننا اختيار نوع الحساب، نختار النسبة المئوية، نعطي له عنوانا مناسب، ثم نضغط على Apply. ويمكنك الآن أن ترى أن لدينا ربحا إجماليا يقدر ب16.7%. نقطة أخيرة أشير إليها أن هذا التقرير عند مشاركته مع فريق عملك يمكنهم تحديد المدة الزمنية التي يريدونها. نضغط على View، وبهذه الكيفية يظهر التقرير عند مشاركته مع فريق عملك، ويمكن تحديد المدة الزمنية التي يريدونها. إذن هذا ما يخص بطاقة القياس سكور كارد. نتمنى أن نكون قد أحطنا بجميع المعلومات الخاصة بها، وشكرا على تتبعكم، وأراكم في الفيديو التالي إن شاء الله.